C'était des mensonges. Ah voilà. صح، l'interview كده مع خالد بن عيسى، كي نقول لك زوج زائد زوج شحال؟ ثلاثة. Très bien. Voilà, c'est une belle réponse. وقتاش اخر مرة جيت فيها في برنامج؟ البارح. Jamais جزت. لا، parce que عندي بزاف مانيش فاهم علاش راني هنا وكيفاش بلعطني، parce que j'ai refusé, d'ailleurs je m'excuse à tout le monde, toutes les autres émissions j'ai refusé en bloc, ça fait 2 ans, même في رمضان كاع les autres. هنا جيت parce que جزيرة وان، درت deux feuilletons جازو في جزيرة وان. Mais quand même زدت بلعطتك. لا لا، في تليفون، franchement الله يبارك عليك، ما ولا كان moment كنت de bonne humeur، ما باليش. Toujours في l'interview كذب، خالد بن عيسى، واش رايك في فيلم احمد باي؟ من كذب كذب كذب، mensonge. من mensonge، عيان mensonge. Non، parce que عندي علاقة مع الفيلم هذا كنت تكذب هنا. لا لا، ما نعرفش نكذب، ça fait plaisir. واش معناتها كلمة نحبك؟ اكذب. نحبك. كلمة نحبك واش معناتها؟ معناتها نحبك. Donc كي نقلبوا هذيك يا سوا سوا وشنو؟ وستنين هذه وستنين. صح، شنو la couleur تاع القمجه اللي لابسها؟ هذه ما نقدرش نكذب عليها parce que daltonien. قالوا لكم بيضاء، زرقاء. زرقاء، OK، ما قالوليش. شحال تتكيف؟ حبس الدخان depuis 3 ans، وهذه ماشي كذبه، حقيقه، ونشجع كاع الناس يحبسوا الدخان. يحبسوا الدخان. Parce que اذا حبستو انايا، c'est que n'importe qui يقدر. يقدر يحبسوا. قالونا بليك تكيف بزاف، صح؟ لا لا، après 3 mois tournage لحقت 67 كيلو تاع العربي بن مهيدي، 67 kilos. Alors j'ai profité حبس الدخان باش كي نسمان نولي normal. Très bien. اجمل ville، مدينة رحت لها؟ Mensonge, mensonge. Mensonge. Oui. Rome. Très bien. انت استاذ ولا معلم؟ لا استاذ لا معلم، لا architecte. Voilà. كي واحد تسلف له دراهم وما يرجعلكش، واش تقول له؟ ننساه. Mensonge. ننساه. Donc بين قوسين ما ينساش، بالك وبك تروحوا تقصدوا خالد بن عيسى باش يسلف لكم دراهم. مزابي. اه oui، واش معناتها مزابي؟ محسوب مزير. دراهمنا ماشي تاوعنا. مع احترام. لازم تروح تجيبهم دائما. Non، انت مزابي في الصح. مزابي. اه voilà. موزابيت، وماذا بيا je profite de dire بلي مزابيه ماشي قراب على دراهمهم ويحبوا دراهمهم، c'est parce que منظمين. Non، on considère منظمين sûr، on considère بلي الدراهم ماشي تاعنا، تسمى واحد كيسلك دورو لازم تجيبو parce que ماشي تاعك. اذا تسمح فيه ça veut dire tu considères بلي تاعك. فلسفه. فلسفة مليحه، وعلى بها خوتنا المزاب لما يشوفوا فينا ناجحين سواء في التجارة ولا حتى في الاخلاق تاعهم، donc تحية لهم خوتنا المزاب. ندير شوية ديماغوجيه. راك داخل للدار في الحومه وتلاقى بجارك ويقول لك يا ودي est-ce que تقدر توصلني للبلاد مع المراة ديالي parce que لازم نروح دوك، وتكون جوايه الوحدة تاع الصباح. À l'aise, à l'aise، هادو كاع نديرهم à l'aise. À l'aise. À cheval كاع. مليح. صحفي يكتب عليك حكايات ماشي ملاح، واش دير؟ نصدم له للدار. Mensonge. لا لا، هذه حقيقه. لا حقيقه. ولا يسمع على باله بها. Très bien. كي خالد بن عيسى يزعف، واش هي الكلمة اللي يقولها؟ Mensonge. Oh là là. صح، خالد بن عيسى كي يشوف روحه في المراية واش يقول؟ عيان. زيد. عيان. لا، نحب روحي، ربي واحد، ثم كي نشوف عيان. خالد بن عيسى، numéro تاع التليفون ديالك؟ 05 53 52 22 68. قريب كلتو كاع على بالي. انتوما اللي هذا وين لحقتوا تفورميو numéro، باكي اذا طحتوا في كش واحد ماشي خالد بن عيسى، donc c'est faux numéro. وقتاش؟ اخر مدي التليفون تاع واحد صاحبي، بصح ماش حافظينهم بالتليفونات. Très bien. تحب تجيب التليفون، y a pas de souci، ما كاينش تليفون. ما شاف التليفون خويا، نحن نعطي لك تليفون. ما نفدوش تليفون. تحب نعطيك تليفون تقول؟ حنا في les plateaux tournage ما نفدوش تليفون. ما تفدوش تليفون. حنا الممثلين ما نفدوش تليفون. C'est vrai، قبل ما كي كان في la loge قال لك نحط التليفون وراح. ماشي كيما انتوما. حنا الصحفيين فوضى، الكيسان، الورق. C'est un réflexe. C'est un réflexe, oui, c'est un bon réflexe. Non, voilà, parce que de dernière minute. Oui, bien sûr. Parce que كي يصوني التليفون pendant ال tournage تخلصها غالية. D'accord, c'est l'ancienne école. آخر سؤال خالد بن عيسى، toujours في ال mensonge، وقتاش آخر مرة بكيت فيها؟ حاب du moment du coup انا حاب نتفكر. ما عندهاش بزاف، بصح هذه كيفاش نكذب عليك؟ Mensonge. Oui، ما نكذب. البارح زعما، البارح زعما تولي تعرف بلي ما كذبتش. وعلاش بكيت؟ بكيت parce que اللي خممت فيه عزيز عليا وتوحشته ودرت واش قال لي. وشكون؟ ورحت لقب شكون؟ قريب ليك في العائله؟ Oui، سونيا. ربي يرحمها. قالت لي دير حاجة وباك تنساها، والنهار اللي درتها رحت للقبر وقلت لها وبكيت. لو كان نبكوا ولا avance. خالد بن عيسى.